السلام عليكم، مرحبا بكم حباباتي صحاباتي، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غنحط لكم فيديو جديد نتمنى يعجبكم. كما كتشاهدوا راحنا شادين الطريق وخرجنا من الحجر الصحي. كنتمنى ربي يهز علينا هذا الوباء يا ربي ويطلق سراحنا كما تيقولوا. المهم غادي اليوم خرجت وليداتي وخرجت وخارجين ان شاء الله غادي نشوفوا الطبيعه، الاجواء ديال الطبيعه. المهم انا ساكنه في بركان وغدا المداغ ان شاء الله. شاده الطريق وغنمشي عند الاخت لطيفه اللي كنتمنى انكم تدخلوا تتابعوا القناه ديالها، دايره ايه سكره، وهي اللي غتوريكم الطبيعه اكثر مني. المهم انا هذا النهار اللي مشيت عندها غادي نصور لكم الاجواء كي دايره، نتمنى يعجبكم. المهم تابعوني وشدوا معايا الطريق ان شاء الله في طريق السلامه. الله يجعل ربي يهز علينا هذا البلاء وعواشركم مبروكه. شكرا لكم، شكرا متابعتكم. نتمنى يا ربي ما تبخلوش عليا بتفعيل الجرس ولايك، وشكرا لكم. خليكم معايا.
الحمد لله احنا وصلنا لعندها، غادي ندخلوا ان شاء الله. هذا هو الباب ديالها. شوفوا الفرحه ديال بناتي ما شاء الله، غادي يجريو. بنتي الصغيره غادا تطير بالفرحه ما شاء الله. فرحانين بدلوا الجو، كانوا محصورين غير في الدار راكو عارفين. شوفوا الطبيعه ما شاء الله. ميرسي. خلينا نشوف. واو صوريها. نصورهم هانتي. يلا النهار ارتاحينا شويه، تغدينا كذلك. ايوا ان شاء الله دابا خارجه ندير بكم الجوله ونوريكم الطبيعه اللي حداها. دوك اللي صورت لكم الاولى غير حدا الباب، هادو الطبيعه اللي دايره بها. المهم شوفوا الاجواء اللي دايره غزاله في الصراحه. الله انا عجبني الجو، نتمنى يعجبكم كذلك. بوبوش غزال، شوفوا سبحان الله في اللاصق، سبحان الله. شوفوا هنا هانتوما، شوفوا سبحان الله فين طالع البوبوش في الرمان. منظر غزال ما شاء الله.
طبيعة. شوفوا سبحان الله، شوفوا الخضورية تبارك الله. ومن هنا كذلك سبحان الله. لطيفة جدا. هذاك هو الذكر ديال الوز، ذكر الوز. والله يا اختي شهيتيني في البوبوس، كنت قورت غير 1 الكيلو. واحد الراجل كيرعى عليه، هذاك هو اللي عنده النعاج. المهم كما كتشوفوا الطبيعه غزاله هنا، رائعه. هانتوما مع الربيع. كما كتشوفوا غنجمع البوبوش، غادي نجمع البوبوش نديه نطيبو غزال. هانتوما انا ساليتكم معايا. دابا ان شاء الله غادي نرجع باش نمشي بحالي. نتمنى تكون عجباتكم الدنيا. شوفوا هاد الورده اللي عندها حتى الباب تتحمق صراحه. هاد الله ما كتحسي لا كاين لا كورونا لا حتى حاجه، الجو غزال والهدوء التام ما شاء الله، والشجر والهواء النقي. نتمنى يعجبكم.